طرابزون مشهورة بطبيعتها، أنطاليا مشهورة بمنتجعاتها الفخمة، لكن اسطنبول تجمع بين الفخامة وبين الطبيعة، وفوق كل هذا مركز تجاري عالمي، وخاصة منطقة مسلك ومنطقة وادي اسطنبول بالتحديد. لذلك بننصح بالاستثمار بهي المنطقة. عدا عن أنه استثمار ناجح، شو بكم أحلى من هيك إطلالة على غابات بلغراد. تواصلوا معنا لحتى تاخذوا استشارة مجانية من فريق خدمة عملاء شركة بانوراما العقارية. كان معكم أديب قطان.